أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام والتحية والإكرام على جميع الأنبياء والمرسلين، خصوصا على خاتمهم أفضل النبيين رحمة للعالمين، شفيع المذنبين، جد الحسن والحسين، سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين الهداة المهديين، خصوصا على وصيه ووزيره علي أمير المؤمنين، وعلى سيدة نساء فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين، وعلى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة، وعلى أئمة المسلمين علي بن الحسين زين العابدين، ومحمد بن علي باقر علم النبيين، وجعفر بن محمد الصادق، وموسى بن جعفر الكاظم، وعلي بن موسى الرضا المرتضى، ومحمد بن علي التقي الجواد، وعلي بن محمد النقي الناصح، وحسن بن علي الزكي العسكري، والخلف الصالح القائم المنتظر المهدي، صلواتك عليه وعليهم أجمعين.